it's my birthday. Hi, j'espère que vous allez bien. Yuma, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Et Yuma, on est le 28 octobre وبقى 12 الليل هذه بقى 00:00. حنا اليوم on est le jeudi 28 octobre. اليوم c'est mon anniversaire. اليوم هو النهار اللي تزاديت فيه. غير هو دابا ما كاين لا انيفرسير والو غادي نمشي للناس. هذه 12 الليل خصنا نمشيو للناس دابا ان شاء الله. غدا يكون نهار زوين، يدوز نهار بوغوس، نهار واعر صراحه. كاينين بزاف ديال الحوايج خصهم يتقادوا، خصني نصايب ضفاري، خصني نوجد راسي، المهم بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الحوايج ان شاء الله غادي نقادو هادشي كامل انصامبل. سو غادي نوريكم فاش نمشي نصايب ضفاري، نوريكم لو مود اللي غادي ندير، نوريكم بيان ايفيدامون اهم حاجه الماكياج اللي غادي ندير في لانيفرسير ديالي. وصافي هادشي اللي كاين. صراحه جاتني هاد الفكره باش انني نصور لكم وقت جات ولات 12 الليل. يلاه عاد غير دابا شويه جاتني هاد الفكره هادي وانا نقول خصني نديرها، راه ديا خصك ديريها. وصافي صورت لكم في البلاصه وشوفوا ضفاري حالتهم حاله. ولكن غدا ان شاء الله غادي نقادو هادشي كامل. غدا ان شاء الله ما غاديش تبقى هاد الحاله هادي، غادي نمشيو نقادو الضفيرات ديالنا ونقادو كلشي. ودابا اصلا كل حالتي حاله في 12 الليل هادي فيها الناس. ولكن كنوعدكم ما غاديش نسالي هاد الفيديو وانا هكا، ما غاديش نسالي هاد الفيديو هادي وانا في هاد الحاله هادي. كنوعدكم نتلاقاو غدا. بوني. هاي انا رجعت. الوغ صايبت ضفاري، دوشت، صايبت شعري، كلشي مقاد. بقات لنا حاجه وحده هي المكياج والاوتفيت. ديجا واجده، دونك بقات لنا حاجه وحده هي المكياج. ومكياج بيان ايفيدامون غادي نديرو معكم، ولكن ما غاديش نوريكم كاع لي زيتاب بحال. المهم راه قلت لكم هذا سي ان جيت ريدي وذ مي ماشي توتوريال، دونك ما غاديش نوريكم كاع لي زيتاب ما كنظنش. مي المهم نوريكم لو ماكسيموم بوسيبل. طفالي ما وريتهمش لكم هما كيفاش جاو صراحه. شوفوا هانتوما، ما عرفتش كيبانوا لكم ولا لا. المهم ما درتهمش هاد المره، ما درت شي حاجه واو، درتهم سامبل. قلت نبدل واحد. انا صراحه كيعجبوني الضفار طوال، جادور. كل واحد كيفاش كيعجبو، كاين اللي كيعجبو الضفار طوال، كاين اللي كيعجبو قصار، كل واحد. انا كيعجبوني طوال صراحه، ولكن انا والمود ديالي شي مره كيقول لي راسي نديرهم طول كنديرهم طول، شي مره كيقول لي راسي نديرهم قصار. ويقدروا شي وحدين يجيهم هادو طول. انا بالنسبه لي هادو راه قصار بزاف. وبالنسبه لسامبل راه سامبل، درت فخانش عاديه. واخا هذاك نورمالمون راه سي دو فيغ باستيل، مي كيبانش فيغ باستيل. ما فهمتش، كيبان بحال الابيض. ما علينا، نبداو المكياج ديالنا. الوغ بحال ديما كنبدا بلي سورسيل ديالي. ديت غو دي غو. الوغ غنبدا نشطفيهم. فوالا نعاود ندير هكا الا كانت فيهم شي حاجه، عاد نعاود عاوتاني. دابا اون فيكس. الوغ الناس اللي اول مره يشوفوا شي فيديو ديالي، واخا كنصحكم تشوفوا ما توت بروميير فيديو اللي كنشرح فيها اون ديتاي شنو كندير مزيان. مي بون انا نقول لكم. دونك كنبدا كنفيكسي بدو صافون
و بيان سور كنرش فيه الفيكساتور. عندي انا هذا ديال ميك اب ريفولوشن الباس فيكس، كنرشها على دو صافون. كنبدا ناخذ ان بانسو ولا غوبيون من الاحسن، ناخذ لا ماتيير اي جو فيكس. كنبرك مزيان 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 وكنتسناهم حتى كينشفوا. راه كتلاحظوا تكون لا كولور بيضا شويه، سي نورمال، سي دو صافون. كتسناو واحد شويه ولا ديروها بحال هكا وكينشفوا. اون فوا يوليو ناشفين عاد كنبداو نرسموا فيهم. الوغ دابا غادي نبدا نعمر حجباني. غادي نوريكم العبار ديال الحجبان كيفاش كنديروا ليه، كيفاش كنعبر. ما كنجيوش كنعمروا الحجبان، كاين واحد العبار اللي كنمشيو عليه. انا نوريه لكم. ناخذ هاد البانسو هذا. الوغ الحجبان فين كيساليو؟ الوغ من هنا. المهم نورمالمون هادشي بغيتش ندير لكم في هاد لا فيديو هادي، ولكن جاتها الفرصه اللهم نقول لكم دابا. دونك شتيو هنايا تحطوا بانسو ديالكم الاخر ديال اللين هنايا. ها فينا يحبس الحجبان، ها فينا يحبس الحاجب ديالي. شتيو هنا، ها انتم هنا غادي يحبس. شتيو فوالا. شتيو تقريبا انا حجباني راه واصلين حتى تما. كنكملوا لهم ضروري بكريون. عاوتاني شتيو الدواره ديال العين الاخر ديالها كتكون هي ديك، عرفتي هاد لابارتي هادي، هذيك الضوء، هذيك اللي كتكون دايره بحال هكا كتكون هنا. هاهي شتيو باردون البديه ديالها كتكون هنا. بعد باش كتكملوا الدوار هنايا مع الاخر ديال الدواره ديال عينكم. وعاوتاني من هنا هكا، هنا فين غادي يساليو الحجبان ديالي. شتيو هكا كنديروا العبار ديال الحجبان. اون سكي كونسيرن لي كولور، الا كانوا عندكم الحجبان نوار بحال هكا بحال ديالي كتعمروهم بدو غري. النوار سي انتردي اختي. الا كانوا حجبان كحلين وكتشي تعمروهم بالكحل، نو سي انتردي. كنديروا بحال امارون، ماشي نوريكم بحال هكا حتى انا مارون غري دو غري هكا. هادو اللي كنعمروا به الحجبان ديالنا فاش كيكونوا عندنا الحجبان كحلين. كنعمر حتى بهذا حتى هو. الا كانوا حجبانكم مارون كتعمروا بدو مارون غري. تيكون هو مارون غادي للغري، ماشي غادي للاحمر. لا، كاين واحد المارون غادي للاحمر. نو كيبانوا بحال محروقين، بحال فهمتي، بحال دايرين طاتواج. لا، عمروا. الا كانوا حجبانكم مارون كتعمروا بدو مارون غري. الا كانوا حجبانكم زعر، حجبانكم بلون دي سورسي بلون، غادي تعمروهم بدو جون غري، واحد الكري غادي للصفر، فهمتيو. وصافي هادو هما لي كولور اللي خصكم تعمروا بهم حجبانكم. دونك دابا انا غادي ندوز غادي نعمر حجباني باش ما نطولش عليكم في الهضره بزاف وتجي لا فيديو طويله ليكم. صايبت حتى لوطخ سورسيل. دابا غادي ندوز غادي نقي الجنيبات ديال لي سورسيل ديالي وندوزو. ما عرفتش واش نبدا بلي زيو ولا نبدا بلو تان، سا ديبون اون فيغ. الوغ فاش كتجيو تنقيو الجنيبات ديال حجبانكم هنا لتحت كنديروا اون كولور كلير لي en fait اللي تكون تقريبا بحال قلتيو اون بازا بوبيير. اوكي باغ كونطخ هنا الفوق ما كنديروش هاد لا كولور كلير، كنديروا لو فون دو تان لا يكون لا كولور اللي تكون في وجهنا كامل. داكوغ هادي حاجه مهمه، ما ديروش هنا بيض والفوق بيض حتى هو.
طويله بزاف. هذه دابا 3 ونص 25 دقيقه. وباقا ما عارفاش المكياج اللي غادي ندير، باقا ما متاكداش، باقا ما اختاريتش شي لوك، مازال شي ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، باقي حتى شي لوك ما قنعني وما عرفتش شنو ندير. بون المهم ما علينا. سو دابا اي ثينك المهم غادي ما تستريساش ما طاري والو. الوغ غادي نمشي فيغ دو روز شويه، المهم داكشي، المهم راكم عارفين. وغادي نبدا بلو فار ديال لاباليت نيك، غادي ناخذ لو فار دارك سايد. دابا ساليت من لي زيو، بقى ليا غير الغاتسيل. دوكو دابا غادي ندوزو لو طان، نبداو فيه. ليتس جو. عرفتي ويعني دمعات، ما عرفتش علاش تاثرت. عرفتي هرست واحد البانسو، يلاه دابا ها هو. ماشي ها عزيز عليا هاد البانسو، تهرس. كي ماشي مشكل نبدا نخدم به بحال هكا، شنو المشكل؟ الوغ نجي دابا ندوز البرونزور. راديا راكي معطلاه، راديا. اوكي ليتس جو. غادي نرجع للغاتسيل ولي فار اللي غادي نخدم فيهم. تيديروا لي شوت. دونك هادشي علاش خصني نحط شويه ديال لا بودغ ليبر. الوغ الغاتسيل بغيت ندير اون توش ديال الزرق. انا كيعجبني الزرق صراحه، كيعجبني البلو في الماكياج. جادور سورتو كو عيني مارون وفي الشمس، في الشمس يعني كيكونوا في الشمس كيبانوا مع واحد المارون كلير، فهمتي؟ وسميتو فاش كندير الزرق ما يمكنش شحال كيعطيو واعر بزاف. الا كانوا عينيكم مارون ديروا الزرق، كيجي خطير. كيجي الزرق كيجي ما يمكنش في لي زيو مارون. دونك هادشي علاش غادي نديرو اون توت بوتيت توش ديال الزرق. ولكن قبل غادي ناخذ لو ميم فاغ هذا اللي خدمت به قبيله، دارك سايد من لاباليت نيكد تري، وغادي نجي نحطو هنا، نديرو لا كونتينيتي ديال لو بلو ديال هذا الكريون هذا ديال بورجوا، ما يمكنش، خطير بزاف. 46 بلو نيون، خطير. دابا غادي ندوزو لي سيل. ليتس جو. الوغ نبدا نكوربي لي سيل ديالي. شنو درت؟ واحد الحاجه مديرونجياني، خصني نلقى لها الحل دابا.
ودابا غادي ندوز نلصق الشفيرات ديالنا، وما غاديش نلصق الشفار كاملين، غادي نلصقهم غير هنايا في الجنيبات. المهم انا غادي نوريكم كلشي. ان كريون بلون في لا ميكوز ديالي باش يكبر لي عيني. ما تنساوش الا بغيتو تصغروا عينيكم كديروا دو نوار كتكحلوا في لا ميكوز ديالكم. بغيتو تكبروا عينيكم كديروا البيض، بيض ولا بحال الصومون، بحال المهم راه كاين واحد لا كولور معروفه في لي كريون حتى زوينه كتكبر العين. الوغ دابا غادي نجي نلصق لي فوسيل ديالي و غادي نلصقهم غير في لي زيكستريميتي. دونك خصني نجي نقيس، خصني نشوف شنو غنقطع وشنو ما غاديش نقطع. الوغ هادو ديال كوتي غوش، هادو كوتي درو. فوالا كيجيو ناتوريل فاش كديروهم هكا غير من الجنيبات كيجيو ناتوريل، او ميم طون كيعطيو واحد ليفي زوين بحال هكا، ايفي سناتشت كيجي واعر بزاف. فوالا نصايب العين الاخرى ونرجع لكم. فوالا الشفيرات لصقوا. شنو بقى البلوش هايلايت والغوج على لافغ. الوغ ندوزو دابا البلوش، ولكن كاينه واحد الحاجه مديرونجياني، خصني قاده مديرونجياني في حجباني. غادي نقادها دابا. خصني غير هذاك البانسو فينا هو جو سي با فينا هو. المهم ناخذ هذا بلاصتو. دوز البلوش. غادي ناخذ هذا البلوش، هذا سان بلوش بيش قاصح. اوكي. بانسو فين هو تعطلت بزاف انا تعطلت بزاف. فين هو هذا البانسو دابا؟ هذا حتى هو غادي يحمقني. يا ربي تصبرني يا ربي. شاهق زفير ما عرفتش سميتهم كاع. شاهق شنو هو شاهق وشنو هو زفير؟ قولوا لي ان كومونتير. اوكي دابا غادي ندير البلوش ديالي. كنت كنفكر الصراحه ندير شعري بوكلي، ولكن انا من النوع ديال الناس اللي ما كيشدش لهم نهائيا بوكلي في شعرهم. يعني واخا كندير بوكلي ما كيشدش ليا، كدوز واحد الساعه ما كاملش صافي كيطيح كيرجع هكا ليس. كنت علاش قلت صافي ما كاينلاش اصلا، ما كانش عندي الصراحه الوقت ما درتوش. ودابا اخر ايطاب اللي هي لي ليفغ. غادي ناخذ ان كريون مارون، ان طراسي حجباني فمي. ودابا غادي ندوز وغادي ناخذ هاد الكلوس هذا ديال فيكتوريا سيكريت بينكي. غادي نديرو. الوغ دابا ساليت غادي ندير غير ضروري فينيسيون ونرجع لكم. هذا هو الريزولطا فينال ديال لو لوك. شتو جازمين؟ قولوا لي واش جازمين ولا لا. الوغ انا اللي بغيت صراحه ميك اب شارجي واحد شويه، واش قالت لي عليه كنت نديرو شارجي درتو شارجي، كنت بغيت نديرو ماشي شارجي كنت درتو ماشي شارجي. المهم دونك فوالا درت مكياج هكا شارجي ديالو معقول. وصافي. اي دابا بقات لينا حاجه وحده هي دو دريس يا لا روب. دونك غادي نلبس لا روب ديالي وغادي نوريكم لو ريزولطا فينال ديال كلشي ديال لو لوك فينال كامل، من الشعر من المكياج من الحوايج. ترى انا دابا لبست حوايجي، لبست هاد لاغوب هادي ديالي. كنحماق على هاد لاغوب هادي، كتعجبني بزاف، كونفورطابل زوينه، سامبل، فيها غير الديتايات فريمون كتعجبني هاد لاغوب هادي. وصافي هادشي اللي كاين. هذا هو لو لوك فينال.
كنتمنى تكونوا بخير. حنا دابا 29 اكتوبر، البارح كان لانيفرسير ديالي و سميتو ما عاودش دويت معكم من مورا ما اي ثينك وريتكم شويه من لانيفرسير وشفت راسي ايتو ما عاودتش صورت لكم والو، دخلت فريمون عيانه بزاف ما صورت لكم والو، ولكن ماشي مشكل. ها انا دابا كنصور لكم هذا النهار اللي مورا لانيفرسير، وجيت غنقول لكم ميرسي دافوار ريغاردي لا فيديو وجيسبر تكون عجبتكم وصافي. ان شاء الله اون سو retrouve pour une prochaine vidéo. ويس لانيفرسير ديالي داز واعر بزاف. ودخلوا الانستغرام ديالي باسكو تما كنبوستي حوايجات زوينين، كنبوستي لي ستوري، كنبوستي بزاف ديال الحوايج زوينين، سو دخلوا تما سي تري امبورطون. وصافي هادشي اللي كاين، نخليكم باي.